هلا والله فيكم يا شباب. اليوم رجعنا لكم بمقطع جديد عن لعبه Rocket League. بهذا المقطع راح نحاول ننرفز الناس على اكثر درجه ممكنة، وراح نحاول يعني نرفع لهم ضغطهم، فلا تنسون انتم كمان تضغطون زر ال like بنفس ضغط. عرفت حركة ضغط ضغط. okay يلا let's go بلش. هاي المقدمة جاهزة. لا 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 طول بالك، like كذاب. علي الطلاق لحظة روح. لا يا كبير انفضحنا. لا okay يلا انا okay easy easy. let's go شباب. بس تعقيبا يعني على فكرة المقطع، فكرة المقطع هي راح نكون toxic على اللي ضدنا من البداية فورا، يعني فورا وطئة سيف easy كذا حركات، نستفزهم قدر المستطاع لنشوف شو ردة فعلهم. برأيك ننجلد ولا لا؟ والله يا كبير بنجلدهم easy على فكرة، easy كلهم. لك عاش. يلا ready؟ ready. يلا اول game. نحن clan HMTV يا حبيبي. اي والله HMTV best clan in the game بالحاره. بالحاره. لا لا يا كبير والله العظيم اهم شيء لازم نركز بالاول من نوقف سيف easy حركات، يعني عرفت ننرفزهم. yep. لا نحن الهدف، نحن الهدف يا كبير بتعرف شو؟ بنخليهم يطلعوا برا ال game، هذا هدفنا. okay يعملوا forfeit. ايوه يعصبوا علينا يسبونا يطلعوا برا ال game، ما همنا المهم يطلعوا. okay يلا نبلش. واحد okay واحد PC هي كبير. روح let's go. يلا انا رايح. لا بس ما يجلدونا يا شباب قسم. عصب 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 شو اكيد راح يعصب. اقول لك بدا يتوتر كمان، ليك التوتر، ليك التوتر فيه. يلا يا كبير سجل. والله بدنا نسجل، ما في رجوع ابدا، فضيحة اذا ما سجل. كيفو كيفو بنحشي. انا على الجول. عندك؟ عندي ما عليك. لا لا sorry sorry. لا لا عادي عادي ما راح اجيبه. توقعته هيك راح يسويها. كفو. حلو تعال نروح على السريع لجوا. انا اذا سنحت لي الفرصة فجرة راح فجرة كمان. ايه yep yep هي افضل شيء. يا كبير. اوه هي حترجع لك. يلا. لا حرام حرام، ما عليك ما عليك انا راجع. يلا بدنا بدنا نقرض وقت ال save. لا دفشني. يلا ما عليك انا هون. حلوة دير بالك من هي خطيرة. كفو يلا. روح روح يا كبير إلك جولة. nice. اول استفزاز. هات نشوف راح يطلع ولا لا. والله نوريكم easy easy. قسما بالله يعني والله كان على فكرة هنن شباب 100% معصبين 1000، بس هلا ما ركتبوا شيء بالشات ليدخلوا. هلا شوفوا. ايوه ايوه عن جد ليدخلوا بتشوفوا كيف. يلا روح هيك. هلا ما راح يبين. اوه ما معي boost ها. انا راجع انا راجع ما عندي boost والله مش عليك. لا والله شفتك ضربتها. وطش. okay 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 راح روح يا كبير. حتى كتب okay طلع. عرفت انت مين كتب what save؟ ال PlayStation كتب what save. بالله مو ال PC والله. ال PC كتب okay. يلا يا كبير pass حلو. اوه لا ما كان معي boost يعني. راح اخذ لي ال boost. حلوة انا راجع لورا. كيف يا كبير دربله على يسارك على يمينك. اوه لا فت بالها. راح ما راح الحقه. روح روح. اوه شو يطلع ضيع عليك الغباء. خدها حلوة. اوه ايه. اوه قسما بالله جول اسطورة. easy يا حبيبي easy. هذاك احضر احضر للاخر مشان يعصبوا. اخذنا ال forfeit يا اخي والله عشان يعرفوا كيف كانوا معصبين. ليك ليك ما بيحكوا ولا كلمة. ايه yep yep 1000 1000 معصبة. هي ما يقلوا بيكون ابو ال PlayStation. عن جد ليك فايدين مع بعض لانه. okay انا رايح لجوا، انا رايح لجوا خطيرة. اوه كفو حلو. اوه كفو. لا يمكن يا حرام حرام. حلوة كانت دقيقة. اوه ما توقعتها. ما فيني بش. منيح ما بشيت يعني استغله والله. ليك نط قبل الطابة. لا طلع طلع بالشات طلع بالشات. wow كتب wow والله لو دقيقة. lucky no والله شغلة كبيرة. no no كتب no. oh shit يا كبير لازم نخسر. اي والله. let's go. روح يا كبير جولا. والله حاولت. نحن هلا كنا عم نمزح معهم الى الان، ها فين نلعب جد نحن على فكرة. yep مثل هاي مثلا. انا ورا. صار هاي. okay. حاول شيل، حاول شيل. كفو. هاي هاي. روح يا كبير، لازم نعرق عليه. مو خسرانين. لا خطيرة هاي. برا. عندك يلا عندك عندك. كفو. عندي عندي عندي. عندك عندك كبير، بس اي ضربة اعطيها. لا. يلا. لا والله great pass. حلو حلو ال pass والله. what save. yes okay noob، خلينا نكتب له yes okay. طبعا نحضر للاخر. ايه صحيح صحيح نسيان والله، والله كفو. هلا هلا شو بتحداك ما يكتب كلمة. اوه هاي لا اسا هاي الغدا. يلا سوينا الهدف. ايه ايه ما علينا، المهم عصب ما شفت الاول فورا وطأ سيب. اللي بعده كبير، انا مش بعد صراحة. يلا نخليهم يفرفروا. ايه ايه بلكي هلا هود بيطلع لنا عالم فينا نستفزهم بسرعة. ما عليك ما عليك، هلا هلا بنجيب لهم boost. حلوة. رح يطيرها فوق، طيارة فوق نجا. عم يعمل فيها dribble، والله لوريك. عم يعمل فيها dribble قبلها هاي. لا فوتها. لا دخله جو. يلا يا كبير، انت بتحب التحديات صح؟ yep هاي هي بدنا اياها. او easy من هلا. skill. easy you both. يلا تعال يا رب يلا ركز. شغل قلبي في الكلام. يلا يلا ابلع. شو هالرد السريع lol wow. Toxic kids. والله كلمة كاتبة هاي. لا يا كبير والله. I told you. روح. Of course. والله هدول كثير toxic كمان. ايوه. طلعت مني. انا ورا انا ورا. oh my God كتب XD نرفزني كبير، ما بقدر هيك انا. لا ما عليك ما عليك، ما راح يجيبها ليك noob على الاخير يا اخي. اخذت له ال boost كفو. اوه لو كانت جول، اوه يا عمي. بده يجيبها عن الجدار يمكن. لا والله. دير بالك انا ارجوك. او كفو وحش والله انك وحش، والله انك وحش. اوه ضيعك. لا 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 لا، بدربلت واحد بس الثاني. ايه كفو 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 وحش. انا راجع انا راجع. ليه كيف بيلعب ليك؟ شو هاللعب الدراسي هذا؟ او كفو وحش والله وحش. يلا يا كيف عندك؟ ايه واحد ثاني. بس بدي احاول اشوف شو ادفش وقت، ما عندي boost يلعن شكل ال boost. راجع اخذ boost. فيك تقتله؟ عندك ايوه انا راجع ما عندي boost مع انه بس حب واقف هون. شوطه حلوة حلوة بوش. راح اعطيك بقى. okay انا بس يمكن ما لحق اوصل للباص، راح ياخذوه. خليني اخذ لهم boost. okay okay فوق شو هاي؟ واي هاي كبير ورانا. هاي وحده ثانية؟ لا شو هاي؟ لا هي جحشت فيها فجرك. ايه بس طابي وينها؟ عادي عادي ما راح يلحقها. كفو. اوه يا حرام. هاي هي راجعه على الجول هاي. عندي انت؟ كفو what the what the easy عمي، اذا هيك اللعب easy. شو هيك؟ احضر اوه على الطيارات ورانا. عرقت خيو. عرق عليهم على الاخير. وين صوت الموسى؟ عصبوا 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 والله عصبوا ألف. عم يغلى عم يغلى. اح والله دربلني بالهاي والله بنوريكم يا كبير. اوه nice one. والله عصب. روح يا كبير فاضي. وين؟ ترى شو هاللعب؟ دقيقة. كتاب كتاب كبير كتاب. روح لا. اي اي العمى والله ما شفتك شو كتبت، شو هالصدفة؟ شفت شايف؟ والله العظيم تفكير يا اخي تفكير، toxicity نفس الشيء. شايف؟ راح روح انا. روح حلوة. اوه ده اخذها هدف، الهدف الثاني. ليك ليك شو راح يكتبوا، طلع شو راح يكتبوا. Why you copy us? Don't كفو كفو والله شباب هود بدهم لله يفوزوا، بدهم شيء بالحياة غير يفوزوا. اي والله. والله. لازم نكفي يا كبير. دير عن جد لا لا مستحيل نخسر، هاي مستحيل نخسر فيها. let's go. اخذ لنا البوستات. Where is your kill? noobs. لا يا كبير طلعوا طلعوا طلعوا. يلا نسيت كتب GG لان ما اعرف شو بدي يقول. عن جد كتب GG من القهرة. قسما بالله شباب هوت استفزيناهم بشكل مو طبيعي. بس يا كبير ابدعنا، كانت 1-0 واستلمناها انه. ايه والله شفت يعني كنت تحس واثقين. ايه واثقين 100%. oh shit نجيبها غير بالباص. يلا يلا let's go. بس خليك قدام لا ترجع لورا ابدا، وانا راح اضل قدام بس خرب عليهم. ما عم ينفجروا كمان معي. لا روح دفشته هو، ها ما بعرف اذا راح يجيبها. اوه كيف بعدت منه؟ والله nice كفيه كبير. يلا جولا كفيها كفيها. اوه حلو دخلت. ولك وحش والله وحش. ليك ليك فايتين بطولة فايزينها كمان 1000 مرة. let's go. How you won the plat tournament. روح روح روح. لا يا زلمة بس ما قدرت استغلها، يمكن يجيبها. لا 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 انا جيب. جابها جابها ليك ليك. okay خلينا يا كبير، نحن بدنا حماس. خلينا طلع. okay والله ما توقعت يجيبها. Don't copy us. 1-1 يا كبير، فينا نفوز والله فينا. حلوة. جيت لبش قلت رح يبش بعدين انا بستغلها. يلا great pass والله great pass. What a save. Easy. كفو والله وحش. والله كفو باص خرافي كان. والله والله هاي كيف ما صدها هاي؟ كيف ما صدها؟ يعني كان ورا انا حسيته قدم بالاخير. ايه ايه okay. نفك فيه كثير. وحش. 43 ثانية والله لنجلسكم. يلا كبير انا ورا. بدي اخذ بس boost وبعدين بوش. يا خرا شنو هذا؟ ليك ليك ضربك ليك 5 سنين ولا بيحكوا كلمة. طلع هلا شو بصير بالشارع. ولك شو هسه؟ ليك ليك are you okay? Why copy us? I'm not okay. اوه يلا كبير. What the heck is going؟ يلا جولا جولا جولا. هي الك هي الك. Let's go let's go. ولا great left left left. ابلع يا حبيبي easy noobs. ابلع يا حبيبي what a save. ابلعوا على طول left the match. طلعوا الحصة. دقيقة. Are you okay? You so luck. You so luck. Oh my god. Oh my god. راح تجي شرطة. Oh my god. طلع. Oh shit شباب اخيرا قاسم. وبالباص والله مباراة عشوائي كنا جبنا العيد. عن جد والله صح. سيفات كانت حلوة. Are you okay اهم شيء. Are you okay? يلا يا كبير. هون شباب بتكون خلص مقطعنا، بتمنى تكونوا استمتعتوا بالمقطع، واذا عجبكم في بالي كتير سلاسل ممكن اعملها ب Rocket League مثل هيك toxic وحركات وهيك، فلا تنسوا تضغطوا زر like وتكتبوا لي بالتعليقات شو رايكم، ومع السلامة.